سنسمع كيف يهم الشهيد، سنسمع كيف تهم الكلمة في مهرجان تأديب الشهيد، في مهرجان عرسه ترى كيف يبنيها أخ آخر من أخوة الشهيد الشاعر طه حمدان. هذا الأخ الكبير الفني على الحق عن النصر وعكسر المعبر، جينا لكرم شاعر الشعب الحكيم العايش عفري يا شباب التجربين. هذا الأخ الكبير المهدي على الحق عن النصر وعكسر المعتدي، جينا نكرم شاعر الشعب الحكيم العايش عفيف يا شباب التشغيل. شاعر كتب ابيات شعر الخالدين، عاش بالنار وبأطرار النيل، اتمرد حنينه ورافق المتمردين، لا هدي جبته ولا قلبه هدي. واليوم جينا مع شباب الطيبين نسأل عن الشاب على المنبر شديد، لقينا الخصوم المذموم السببين، وشفنا العيوب اللي انتو مستخدمين، وما زال بعدو فوق منبرنا المبين. هذه فلسطين الحزينة مع هدي، وما زال بعدو فوق منبرنا المبين. هذه فلسطين الحزينة، ما خلوا البلابل على المنابر ساكتين، مش لازم يستكبروا المصايب يبتدوا، دا يوسف بأول رصيد. يا شباب الفلسطين إلا مش بأخذان يا
فلسطين إلنا وملكها الشعب اللبي، ولبنان إلنا وشعبنا هوني ردي، فلسطين إلنا وملكها الشعب اللبي، ولبنان إلنا وشعبنا هوني ردي، وأرض العروبي حقها مصعيدي أو يعربي مفروض يبقى يعربي. وبنطرد مجروح الشعب الوبيه، مش رح تبقى هالبلاد معزلي، ان شاء الله بعد كشفين بطل الربيع، وبعد العتم بتطل شمس ذهبي، وبكرا بيوم النصر والمجد الربيع، لولا مرقنا على قبور المصلي. وكلنا يا يوسف عود على البيت الوسيع، رجعت لنا فلسطين بحياة النبي، عنا أمل بتفجر القطر المنية، وبتطير عجناح العزيمة، بتطيبي بحيفا ويافا، بتقيم منبر للجميع حتى بيوم الرجوع مع أرض الغنية على الشباب الطيب. واليوم لو مجروح الشعب الوديع، مش رح تبقى هالبلاد ان عذبي، ان شاء الله بعد تشرين بطل الربيع، وبعد العزم بطل شمس المذهبي، وبكره بيوم النصر والمجد الرفيع، لولا ما اثنى على قبور المصلي. وكلنا يا يوسف عود على البيت الوسيع، رجعت لنا فلسطين بحياة النبي، عنا أمل بتفشر القبر المنيع، وبتطير عجناح العزيمة، بتطيبي بحيفا ويافا، بتقيم منبر للجميع حتى اليوم الرجوع مع أرضنا الغنية عبادة للشباب الطيبين. شق الضريح وفيك من خطب الزوال، رش القصائد على اليمين وعلى الشمال، ونادي فلسطين الحزين المغني برجوعنا على أرض جائف للدلال. لا تزعلي لا تزعلي، وكلها ينمي الجرس الميدني، وحق الصليب الطاهر وحق الهلال، لا تزعي من هالايادي الخاينه، لو نفتقد اليوم فينا اغتيال، من ضل معك رجال للشرق الغني، من ضل نحن كبار نحن مش غلال، في ارض عن بعض الخيال للدنيا، وارضنا عطول عن بعض الرجال. كلها يا من الجرس والميدل، حق الصليب الطاهر وحق الهلال، لا تزعي من هالايادي الخاينه، لو نفتقد اليوم فينا اغتيال، من ضل معك رجال الشرق الغني، من ضل نحن قار نحن مش غلال، في ارض عن ضعف الخيام للدنيا، وارض ما عفور عن ضعف الرجال. وقديش بدها الارض حتى يا قمر تعطي مثل يوسف هديه للبشر، ان قاتل من اللي قاتلوا ارض الجنوب، حسون ببث البلاغل على الشجر، شاعر قضيه بالادب شق الدروب، من دم قلب وشعر عدلاب وعصر، استاذ مفضل على تلاميذ الشعوب، اللي يخشع بعين العقل وبعين النهر، وعواد كان وكان ساحر ما يدوب، خيوط الحرير غار عبدون اللقر، وعواد كان وكان فاعل ميلوب، خيوط الحرير الغار عضلوع البكر، والورد يتنهد بعكاف الطيوب، ونوم الطويل يصير يستحي السهر، واليوم لما صرت عشاقي الغروب شعرنا كأن ورود في الطيار انكسر، وانجرحت وضعوا مع وطار القلوب، خفى وتر غيابي عزي وتر نار الهنا، يا شاعر بالقبر صار، لكن بقي معنا بوقفات الوقار، نار الهنا
فاقد يقارب بالشاعري بالشعر بالترغلي بعطر الربيع الناعم بصوت القمار بالميجنة بين عتاب المخملي بشعر المعنى بالفصيح بالابتكار بصوت العجوز الباكي بالارمل بجرح اليتامى بدمع الاولاد الصغار بتضل معنا ضمار عم تغلي غلي بالمعركه بصوت القصف بالانفجار بالفرد بالمسبح بصوت القلب بابطال اتخلوا عن الواجب انهار بوقفات هجم ايات المفضلي بحكمه ابو عمار بالفلوس الحاره بحكمة أبو عمار بنفوس البار الشعب المعمد بالخداع والمرجلي حتى بدمه يرجع بلاده كلهم مصر ماشي على طريق الله.